بصفة عامة شفنا لقاء يعني متحمس، وين يعني حقيقة أنا عجبوني مليح الفريق تاع بجاية، لأنه أدى مقابلة كبيرة. لولا الحارس يعني براعة الحارس تاع ربيع وهران نظن باللي المقابلة كانت تعرف نتيجة أخرى. احنا ربيع جزائري رانا نمثلوا وهران، وإن شاء الله رانا في المرتبة الأولى، ونشكروا فريق MCB بجاية اللي كان فريق ثاني ما يعني فريق كبير عنده القاب، ومقابله كانت قوية والحمد لله فزنا بهذه المقابلة. Ça se fait pas équipe كيما هذه ما يعاونوهاش الاخر، راهي premier في ال championnat، راهي راح تمثل الجزائر في محافل دولية. ان شاء الله نتمنوا من السلطات يعاونونا، على رأسهم سيد الوالي إن شاء الله. Au fait, cette match, c'était un très très grand match pour nous, un match très très important. On s'est bien préparé pour ça. Depuis avant le match, on savait que ça allait être dur, mais on savait aussi qu'on allait gagner parce qu'on a confiance en nous. On a raté plus des occasions la première mi-temps. في الشوط الثاني كيف كيف راتينا beaucoup d'occasions. L'équipe adverse ils ont saisi l'occasion. أعطيهم الصحة ثانية، قول لهم حظ موفق. بقية المشوار.